على هذه الأرض ما يستحق الحياة. على هذه الأرض سيدة الأرض، أم البدايات، أم النهايات. كانت تسمى فلسطين، صارت تسمى فلسطين. أنت العمر. يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح الباب، هذا 48 بتاع الدار 48. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن ضجيج المدرجات. قد ترحل يوما إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. كيف حالك يا الله يرضى عليك ويطول عمرك. الله يكرمك ان شاء الله. ويا رب يبعد عنكم شر ولاد الحرام. الله يكرمك يا ما يعطيكم العافيه. الله يعافيك ان شاء الله. جايين من البحر انتم؟ تفطروا يلا تعالوا معنا. الله يحفظكم ان شاء الله. تعالوا نفطركم يا جماعه.
الله يكرمكم. والله جد. الله يكرمكم. طالعين من الساعة كم انتم؟ من الساعة 2. من الساعة 2. بدك حبة تعال. وهذا صيدكم؟ وهاي صيدنا. اشوفه بس. شوف اوريك. من الساعة 2 هذا رزقتك ها؟ هذا سفرنا. وهذا طرخونا. ايوه. وهذا يقولوا لها عبد الوهاب. اسمه عبد الوهاب وجاسوس وموز. هذا هي عبد الوهاب. وهذه بذرة. ايوه. هذا هي. ايوه. هذا حقه 5 شيكل بنبيعها. بنطلع الساعة 2 عشان نجيب لقمة البوكس عيش. 5 شيء. يعني البوكسة بتجيبها حق هذا. فيها 10 كيلو. 11 كيلو 10 كيلو. كل يوم هذه رزقك كل يوم؟ هذا هي رزقتنا. يعني في اليوم انت تلقى 5 شيكل؟ يعني طول الاسبوع البحرة او الصياد اذا بتصح له 50 شيكل 70 شيكل كويس. 50 شيكل انت تتكلم على كم دولار؟ 15. هذه ال 20 بوكسة كل 20 بوكسة 50 شيكل. أيوة. 20 دولار ولا يعني انت في الاسبوع رزقتك 15 دولار زي هيك. زي هيك. طيب من 2 الى من 2 هو قديش بنروح يا دوب هنا يعني. على 9 ل 10. اي انت كم اسرتك؟ احنا اي انا 4. 4. الحمد لله. وهذا رزق الاربعه؟ هاي ابننا. ما شاء الله ما شاء الله رب العالمين. بارك الله. وبعدين كلكم في بيت واحد؟ في عمارة واحدة. بنينا لنا القطري. مشروع قطري اجينا وبنينا. بنيتوها؟ يعني لو احنا بشطرتنا بس كان عمرنا ما حطينا حجر صغير. الحمد لله. هذا من فضل ربنا يعني. فضل الله سبحانه احنا وتعالى. بنشكر كل واحد بيجينا بيساعدنا يعني. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. واي خدمة يا جماعة؟ الله يكرمك. نفطركم والله. لا جايكم ان شاء الله. طب تفضل. تمام اي خدمة. جايكم ان شاء الله. فيك. كيفك يا حجة؟ ان شاء الله طيبة. الحمد لله. ان شاء الله بخير وعافية. والله الحمد لله ديما ربنا معنا واحنا موجودين وربنا موجود معنا احنا بالمنى كله. الحمد لله الحمد لله. يعني مش بنغمس ملح إيه. ويبعد عنا شر بني ادم احنا بخير بالتمام. طبعا الحياه بدها. هذا هو. أيوة. احنا بس نضلنا كويسين وتعملوا لنا طلباتنا عروسنا بنفوت. الله يحفظك ان شاء الله. وانت ايش طلباتك؟ طلباتنا بدنا مجاري، بدنا سيارة للأولاد توديهم في كرة ساقعة ومطر، لا بروح ولا بيجوا أهاليهم على الله. الاولاد قصدك الصغار؟ صغار اللي يروح المدرسة. يروحوا على المدارس، كم يقطعوا الولاد؟ بروحوا وبيجوا هذهم واش يعني وش فايدتنا قاعدين هنا؟ ما في لا. مدرسة قريبة هنا؟ ما في فيش مدرسة؟ فيش ولا في عيادة هنا ولا عيادة؟ ولا عيادة يا الله. ولا عيادة ولا مدرسة ولا هاي احنا بنروح يعني بالمثل عرفة نستلم حبة الطين اللي بعطون بحنوا علينا الهيئة فيها. فيش سيارة استنى لك ساعة ساعتين وما تيجي سيارة. يا انتوا كم في البيت يا حجة؟ احنا أيوة. احنا 7 أنفار. ابنائك؟ إيه ابني واولاده وانا وابوه. وانت وابوه؟ قاعدين في البيت؟ في البيت. ممكن نجي نشوفكم؟ يا ميت اهلا وسهلا. الله يكرمك ان شاء الله. يا ميت اهلا يلا. وسهلا تفضل. أعمارنا تمضي ونحن محاصرون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون، نحيا هنا ونموت بلا دواء. كيف حالك يا والدي؟ ان شاء الله طيب؟ خير عافية؟ الله يرضى عليك. الله يكرمك ويسلمك ان شاء الله يا اخي. الله يعزك ويكرمك ان شاء الله. الله أكبر. انتم مستقرين هنا من سنة كم؟ من 48. من ال 48 مستقرين. من 48. ساكنين في هذا المكان من سنة 48. من 48. هذا كان بيوت طينة. حجر. حجر. لا طينة. طين. بيوت مش طينة. بلوك يعني. واجت واحد من السويد. من السويد. ايوه. تبرع عنا وبنى لنا اسبس بدل الكربيد. ايوه. الحمد لله رب العالمين. الله يكرمكم ويسعدكم ان شاء الله. الله يطول عمرك يا شيخ ويبعد عنكم شر ولاد الحرام. الله يكرمك ان شاء الله. الله يكرمك. تشربوا شيء. الله يحفظكم ان شاء والله الله. معمول على النار. الله يكرمكم ان شاء الله. وحياة الله يكرمك ان شاء الله. انا قلت لك تعال يعني اوريك يعني كيف يعني وهذا الله يخلف على اللي كان سببها وبنوا لنا اياها وطول عمارهم. الله يكرمك. الله يكرمك. بارك الله والله فيك. اللي يشوفك تدخلي القلب والله. بارك الله وكل من فيك يا بيشوفك الله. تدخلي قلبه والله. الله يرضى الله عليك يحفظك يا ويحنن الله. عليك. الله يطول الله يحفظك يا امي. الله يحفظك ان شاء الله. خلاص نمشي ونجي نشرب معكم الشاي ان شاء الله. أهلا وسهلا. تمام.
لاحظ معاي وانت يعني احنا نتمشى في هذا المكان وسط الجدران تستشعر والله بالمعاناة. يعني تتكلم عن ناس فجرت من 48 وظلت مستقرة في بيوت طينية من هذا المكان، وإلى أن تم بناء هذه القرية عام 1965. وتخيل معي من 65 بنيان ما تغير إلى الآن، من خلال البيوت ومن خلال الطين ومن خلال الطوب، إلا من رحم ربي منهم، أو من خلال العون اللي قدم لهم من خلال اللجنة القطرية لإعمار غزة. وإحنا الآن ماشيين يعني الجو والله بارد، وأنا أتخيل صراحة منظر كم الأطفال وكم الأسر الموجودة في هذا المكان، كم البرد اللي يعانوا فيه، وعند هطول الأمطار أو المنخفض مثل ما يسموه هنا في غزة، كيف تكون معاناتهم وكيف يكون وجعهم. فالله المستعان عليه، يعني الله المستعان على واقع هذه القرية وعلى واقع هذا الحال. وكلهم يتكلموا على أن هنا يعني الوضع أو الناس منسيين تماما، منسيين تماما. تكلم عن أكثر من 2000 أسرة، 2000 أسرة مع أطفالهم يعيشوا في هذا المكان اللي غير مهيأ لأدنى معاني الحياة وغير مهيأ لأي نوع من العيش. فإن شاء الله يعني من خلال هذا النقل ومن خلال هذه الحلقة يجدوا إن شاء الله العون والتكاتف الجهود من العديد من المؤسسات والمنظمات اللي تنظر لهم إن شاء الله بعين العون والشفقة، وعسى أن يتغير حالهم بإذن الله تعالى. كيف حالك يا والدي؟ الحمد لله ان شاء الله. كيفك الحج ان شاء الله بخير؟ الحمد لله. الله يكرمكم. كيف اخبارك؟ سلمي يا سلمي يا سلمي الله يحفظكم. كيف احوالك؟ ان شاء الله طيب. كيف اخبارك؟ ان شاء الله بخير وعافيه. انا عامل عمليه قلب مفتوح. يا اخي الف سلامه ان شاء الله. سلام عليك ان شاء الله. الله يسلمك. الف سلامه. خير ان شاء الله. من الله الحمد والله الحمد لله من ربنا. ها؟ من ربنا الحمد لله. ثلاثة الحمد عندي لله. قلب مفتوح. 3 عمليات؟ هو أختك. امك الله يكفى عليك ان شاء الله. الحمد لله. لمن الله يبي محلاه. الحمد لله. الحمد لله. ليل نهار لسحمة الله. الله. انتم كم في البيت هنا؟ هذول اثنين جوا واثنين هنا كثيرين، بيجي 10 واحد اكثر. 10 في هذا البيت وهذا المكان. ولكم كم هنا في هذه القرية؟ من 67 من الهجرة من 48 من أول ما قد هاجرنا. أنا عمري 66 سنة وأنا هنا. 66 سنة في القرية. وأنا هنا. وأنا 70. أنا ولدت هنا 70 سنة. ولدت هان وهذا نتجوزت هان وظلتنا هان. لك كم في الصيد الآن؟ اللي من صف رابع ابتدائي. من رابع ابتدائي. كان معايا. بس بقيت ايش؟ انا صغير بقيت اجر معهم اروح معهم زي الصغار هذول نجر ورا اهالينا. نساعد. بعدين واحد واحد بناخذ المهنة من الاهل والحمد لله رب العالمين. طيب انت الآن تطلع كل يوم للصيد؟ صحيح. كم مواتير آمنة كمان. كم يطلع لك في الشهر؟ في الشهر؟ أي. والله في اشهر مبروك شيكل. في الصيف احنا قاعدين. الصيف فيش مصدر في الشغل. لا من شغل البحر بصير ندور عارف على ايش فايت حاجه راح نقطع عيشه بس. ويشتغل هان مربق نشتغل عمال مع البناء والهذا قد قاعد انا ما اقدرش اشتغل لانه انا قديش اجانا انا يعني بقيت قبل ما اتجوز واحد صار معي الشيء اللي هذا المرض بقول له بسأل الدكتور بقول له هذا من خلقه ربانيه الحمد لله رب العالمين. ركب لي سمام بلاستيك واحنا في الأربعينية هنا انت تيجي تتفرج بالشباح وبالكلوت نبقى عايمين الحمد لله رب العالمين. تغرب والصيادة حالتهم خطرة 24 ساعة في خطر لأنه موتور فيش مش عارف ايش فيش حاجة يعني هاي الشبك شايف هاي قاعد على الفترة هذه ليه الشبك اتدمر راحت الحسكة في البحر وقبل فترة بقيت محبوس عند اليهود 10 شهور أخذت الحسكة بالمطور. ليه حبست 10 شهور؟ حبست عند اليهود عشان بقول لك أنت متجاوز فيش تزح لك شوي زيك الطيارة أخذك شوية هيك بتلاقي الدبور الرسل اللي جايه لك وقف مش عارف ايش ترش مي. طبعا هم يعني أهلنا يتكلموا على معاناة كبيرة لأنه هنا على الصيادين مسموح لهم فقط الوصول إلى 12 ميل وإذا تجاوزت ال 12 ميل بالتالي تكون في حبس مباشرة لأنه تعديت على ال 12 ميل. المشكلة الكبيرة والمعاناة الكبيرة إنه كثير من السمك يتجمع بعد ال 12 ميل وبالتالي الواحد يضطر إنه يعدي ال 12 ميل بميل أو أقل يعني عشان يتحصل على رزقه ولكن في النهاية هذه يتعرضوا لعقوبة. مش نحن ما نتعداش
طيار الحين انا رميت شبكه وقاعد عليه، مثلا سهيت لك ساعه زمن ما تستفيد، يقولوا الطيار ماخذك على 12 ميل خارج خروج، يعني طيار باخذك معديك، امر بتلوي الشبكه، امرار بغطس لك الحسكه السفينه، امرار باخذ لك السفينه بالبني ادمين، انا رحت انا والسفينه والبني ادم اللي معاي وبالماكينه، الشبك ضاله في البحر ما قدرتش اجيبه، اضطريت اجيب شبك جديد اول مره وقعت من السجن، والموتور امنته من هنا من عند صعب، هذا شكف وهذا شكف وهذا شكف، امنت الموتور فيش داخل المواتير، فيش شقف غيار المواتير، فيش شيء، فيش حاجه، يعني تروح تفرج في الموتور تبعي لا يصلح تمشي فيه خطوتين، لا يصلح تمشي فيه خطوتين، احنا بنعاني من الشيء هذا، احنا بنعاني من مواتير الصيد، بنعاني من كل شيء، من كل شيء بنعاني في الشبك، حتى في الشبك بيجينا الشبك من برا هذا كمان مش الشبك اللي زي الاولاني. الشبك اللي بيجينا هذا يعني تمشيت وقت سنه وامشي، احنا بنضطر نرجع مش قادر لان مش قادرين نجيب زيه. تروح على الديين يعني اضرب بيجي لك صبحيات، لو يعني امبارح جيت لو شفت المشهد وبيطالب مني الدين وجرنا على الدلال ومش عارف ايش، بهدل. احنا عايشين هنا في بهدل في مرمطه، يعني الصياد عايش في مرمطه والمزارع عايش في مرمطه. الحاله هذه وين ما اجى موجوده في غزه. بهدل لقمه العيش، احنا بس عقد لقمه العيش ولا قادر تبني ولا قادر تعمل ولا قادر تعمل حاجه، حتى الموتور هذا مرمي عند المصلح قلت له اسمع، قال له قلت له يعني اي حاجه من عندي تمشيني فيه، مش قادر اجيب اطعم الاهل ولا اصلح شبك ولا اجيب له، مش عارف انا ايش بدي اسوي. الشغل زي هيك، كل الصيادين زي هيك يا حاج. طب ايش ناقص الصيادين هنا؟ شبك، مواتير، عندك الشبك يعني روح اغلب الصيادين بتلاقيهم قاعدين في قلب الميناء برقعوا، واللي بيرقعش بتلاقيه اموال، يعني المساعدات اللي بيجي لنا خفيفه هذه بتساعدنا فينا على يا طرشاق الصياد ما يلاقي الاكل، والله ما يلاقي الاكل. يعني زي اجت سنه من السنين القطر شالنا، يعني القطر يشالونا من غزه، ايش سدوا عنا شويه دين. مين اللي سدد عليكم الدين؟ القطريه، وفد من القطريه، اللجنه القطريه. اللجنه القطريه اللي هذه اجت سدت عن الصيد شويه دين. طب انا الان جاي ماشي في الطريق، هذا البحر قدامكم. مرات يدخل عليكم موج البحر؟ وصل هي وصل هنا، اكل اسفلت من هنا. هاي المجاري هذه هي هنا كمان، لو اجت كمان شوي لو لقيت الاولاد صغار، لو ادينا صيف لو لقيتهم بتحموا فيها. لا اله الا الله. بقول لك مش قادر تسوي اي شيء. لا حول ولا. وايش بدنا نسوي؟ الله المستعان ان شاء الله. وهذا امر ربنا واحنا راضيين فيه، ماشيين فيه، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. احنا بدنا ناس تساعدنا في البنى اللي زي هذا، يعني بكره طف البحر، مين يدق بنا عندي، يعني جارك اليوم متحملك، اليوم بده يطعم اولاده، متحملك اليوم بكره مش متحملك. وين بدك تروح انت طالع تروح على عن سيبك، يعني يتحملك اليوم يتحملك بكره مش هيشيلك انت واولادك. انتم مالكم غير الله يعني. ما فيش الا الله، مالكم غير الله. صحيح ان شاء الله. والله احنا دورنا ان شاء الله انه ننقل هذه المعاناه، والواحد ان شاء الله يستبشر خير ان شاء الله. أنت العمر يعني مثل ما شايفين يعني الحال، ويمكن أهلنا يعني إن كان أسرة أخونا عبد الرحمن أو القرية السويدية، يمكن هؤلاء الناس فقط يتجسد فيهم الآية: والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وإنا لله وإنا إليه راجعون على هذا الحال وعلى هذا الوضع، لأسر تجد فيها وجع الكبار وأنين الصغار، وتجد الناس كلها تفترش الأرض وتلتحف السماء، وأيام تلتحف مرة الجو الصحراوي ومرة الجو الثلجي، والله المستعان عليهم، الله المستعان عليهم. لم يبقى لهم فقط سوى كلمة الحمد لله وإنا لله وإنا إليه راجعون. تخيل معاي الرجل الموجود أمامك لا يعني أدنى درجة من سبل العيش اللي يحتاجها الصياد والمقومات اللي يحتاجها الصياد، وهي الشبك. الرجل 3 سنوات يقعد على شبكة واحدة ويعيد تجديدها مرة ثانية وثالثة، وهذه تتكلم عن أدنى شيء وهي الشبكة.
والله المستعان، وإنا لله وإنا إليه راجعون. الله يعزك يا ولد، الله يزيد فضلك يا الله يكرمك ان شاء الله، الله يكرمك ان شاء الله. كيف ان شاء الله بخير؟ كيف حالك؟ الله يعزك يا الله يكرمك ان شاء الله. امورك؟ الله يرضى عليك. انا ذكرتك توه. انا شفتك على التلفزيون مع المنشد السوري اللي انت طلعته من البرميل. ايوه احمد العام الماضي. ايوه وما شاء الله يعني صار وتصور. صح. سبحان كيف الله. صحتك انت؟ الله يكرمك يا اخي. بشوفك في منطقتنا يعني. والله سبحان الله، يعني ربنا اللي ساقنا للسوري ساقنا لكم هنا في القرية السويدية. انا شفتك في سوريا، يعني جوا في سوريا مثلا، وفي نفس الوقت انا اشوفك في المنطقه عندنا في القريه السويديه اللي هي اخر فلسطين على الحدود المصري. اخر سبحان كيف الله. بتيجي؟ هذا مش خش مخ، لكن هو ربنا اللي بيسهل الامور. سبحان الله ونعم بالله. انا نفسي والله لو سالتني، يعني البرنامج هذا عملته العام الماضي، وقلت يا الله في يوم من الايام الواحد يجي فلسطين. والله كيف تيسرت سبحان الله من الله سبحانه وتعالى. واقرا عن اوضاع الصيادين، اقرا عنهم، لقيت في حاجه القريه السويديه، قاعد اقرا عنها وابحث عنها، ما لقيت حد دلاني عليها، الى ان سالت بعد صعوبه، لقيت ان قريه في اخر غزه وكلها صيادين. سبحان الله اللي ساقنا وجابنا لهذا المكان له حكمه، فما تقدر تقول الا من الله سبحانه وتعالى. هو عمل الخير، ربنا بيسر اموره وبسهل امورها. نعم صحيح والنعم بالله. والنعم بالله. طب انا يعني انت يعني جيت في منطقتنا ولا الخير ان شاء الله. طب احنا في عندنا كم من شاب بيعانوا من الانجاب، يعني ما بخلفوش. أيوة. في مشكله عندهم في قصه الانجاب، يمكن هو زهر المنطقه اكبر نسبه فيها. يعني مش عارف انا كيف احكي لك، يعني توجهنا لناس كثير ما حدش وقف معنا في هيك موضوع. ومن ضمنهم انا واحد من الناس. أيوة. يعني لي 11 سنه يا الله، وما حدش ساعدني ان انا ازرع. يا الله. سجلنا يعني وسجلنا غاده، لكن ما فيش جدوى من هيك امر. انا لما شفتك انبسطت، في نفس الوقت بدي اتاكد لك انت اللي في سوريا اللي هو عندنا في فلسطين، اللي في اقصى فلسطين، يعني حاجه تبسط. اقول لك بغض النظر حتى لو ما ساعدتناش، لكن وجودك هنا بدل على يعني بادره خير. الله يكرمك يا الله يكرمك يا الله يكرمك. وايش عندك انت؟ يعني بنطلب منكم انه يعني تنشر اللي هي قصه الناس هذول اللي بدهم يتساعدوا للخلفه، يعني انه حدا يساعدهم. شوف احنا الان كنا اصلا طالعين، تمام، والله طالعين وصدفه انت لقيتنا، ولعل يعني من الله سبحانه وتعالى لاقانا فيك. سبحان الله، عشان صوتك يصل لمن يعينك ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. اول شيء ما تعرف من اسم الكريم؟ وائل عاشور. وائل عاشور. ابوه؟ فرحات. الله يحفظك يا الله يحفظك. كلنا هنا اولاد صياد. شغال صياد هنا؟ بس تعبت من البحر وقعدت، صار معي ربو. ايوه. من السقعه، صارت عندها ازمه يعني. يا اخي. وفي نفس الوقت اجت قصه الخلفه، يعني الحمد لله دمار شامل. لا الحمد لله. شوف انا يا دوب كنت اقول انتم ما عندكم غير انه الحمد لله ولا حول ولا قوه الا بالله. هي زي هيك. هي افضل حاجه الواحد. نعم الحمد لله. عايشين بستر الله والله وبالحمد لله. والله زي ما انت قلت صحيح والنعم بالله. يعني احنا دائما الواحد بشكر ربنا في السراء وفي الضراء. يعني انت شايف الوضع، الناس اغلبيتها هنا وضعها صفر، لكن في نفس الوقت الحمد لله على اللي احنا فيه. الحمد لله. لانه يمكن في ناس غيرنا امر منا وفي ناس احسن منا. يا سلام يا اخي. وجودكم ان شاء الله بدل على بذره خير. نعم الحمد لله رب العالمين يا اخي. الان ابو انت وقفت الان من الشغل لا؟ انا الحين قاعد. نعم. كم معك انت في البيت من والد والده ولا زوجه؟ والله احنا في الدار كلها 14 16 من 14 ل 16 نفر، يعني مش عارف. انا بيني وبينك هو شفتكم وشفتك بالذات التجيت، اما هو ابوي وامي وكنا يعني، واللي متجوز واللي مش متجوز، لا كلهم اغلبيتهم متجوزين. اهلا. حتى في عندنا نفرين كمان 2، في كمان الاخو نفس القصه ما بخلفش في نفس الدار. كم في نفس الدار اللي ساكن فيها يعني؟ في نفس الدار. نعم. وفي عقبالي على طول جارنا عنده 2 نفس
السنين اللي أنا متجوز فيها ايوه برضه ما بخلفوش. نعم. يعني انتم الان مشكلتكم مش بس موضوع الصيد، لا حتى موضوع صحية كمان. صحيه، مشكله صحيه. نعم. واحنا الواحد بيقول يمكن الله اعلم انه هذا السبب الرئيسي اللي هي المجاري الموجوده. انت عارف الصياد اولاده دائما في البحر. أيوة. واحنا من صغرنا في البحر. هنا في مجاري. ما في تصريف طبعا هنا في القريه. لا حتى مجارينا احنا فوقينا يعني. احنا اوقات بنعوم في المجاري. في شغلات كثير يعني في شغلات كثير يعني انت لو بدك تيجي مش حيكفيك يوم كامل في المحادثات والتصوير، حيكون اكثر من يوم. أعمارنا تمضي ونحن محاصرون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون، لا شيء يكبر هاهنا إلا المنون، نحيا هنا ونموت بلا دواء أو قوت، من أبسط الأشياء محرومون. هل يا ترى عن حالنا تدرون؟ هل يا ترى؟ إن تسألوا عنا فإنا صامدون، كصمود هذه الأرض لا نخشى المنون، بقلوبنا الإيمان وحسيبنا الرحمن، هو غوثنا وملاذنا والعون. هل يا ترى عن حالنا تدرون؟ هل يا ترى